بونجور لي زيكونوميست. في هاد لا فيديو غادي نديرو الكوريكسيون ديال ليكزارسيس ديال لاناليز دو بيلون. اول حاجه اش عطينا؟ قالك ان ليكستري دو طابلو غودريسون اغي كلاسمون اللي هو هاد الطابلو. هاد الطابلو اش كنلاحظوا فيه انه مبقاوش كيعطيونا الطابلو كامل، ولاو كيعطيونا غير لي كولون. عطينا لي كولون لاكتيف ايموبيليزي ديال لي كريونس ديال لي كابيتال. داكوغ. اش كتلاحظوا انه لي فالور كونطابل اللي عطينا الفوق وناقص لينا وحده ديال لي كابيتال، اما هنايا عطينا لي فالور فينونسيير. باش نعمرو هاد الطابلو حنا ديجا راسمينو اللي هو هذا، عطينو لينا مرسوم. باش نعمرو غادي نعمرو بلي زانفورماسيون اللي كيعطيونا دائما. اول حاجه باش بادين لينا كيبداو لينا لي زانفورماسيون قالك لا فالور نيت دي زاموبيليزاسيون عفوا عندنا هنا ديال لي زوموبيليزاسيون اون نون فالور. اش قلنا هاد نون فالور؟ نون فالور دائما كيتنقصوا في الاكتيف ايموبيليزي وكيتنقصوا في لي كابيتال. عندنا هنايا لا فالور ديالهم شحال هي؟ لا فالور 42000. يعني هاد 42000 عاطينا هنا لي زوموبيليزاسيون اون نون فالور. شحال عاطينا لا فالور ديالهم؟ عاطينا 42000. يعني 42000 كتنقسم من لاكتيف ايموبيليزي وغتنقص من لي كابيتال اللي عندنا هي هادي. من وراها اش عاطينا هنا؟ عاطينا لي تيران. قالك لي تيران سون استيمي سيلون ان اجون ايموبيليي بشحال؟ 850000. لا فالور نيت كونطابل ديالهم 600000. يعني كيقصدو بلا فالور نيت هادي كانت في البيلون كونطابل انه لا فالور دوريجين اللي هي 600000 والقيمه ديالهم دابا 850000. اش كنلاحظوا؟ واش رابحين فيهم ولا خاسرين؟ كنلاحظوا انه حنايا رابحين فيهم. يعني غادي يكونوا عندنا بلو فاليو. يعني بلو فاليو يعني ها هي دي بلو فاليو، يعني القيمه ديالهم غتزاد في لاكتيف ايموبيليزي وغتزاد في لي كابيتال. كيفاش غنديرو؟ غادي نجيو غنديرو بلو فاليو ديال لي تيران اللي هي هادي. كيفاش غادي نحسبوا القيمه ديالهم؟ اللي هي 600000 ناقص 850 ألف غتعطينا 250,000. يعني هادي رباح عندنا. فين غتزاد؟ غتزاد في الاكتيف ايموبيليزي وغتزاد في الكابيتال بليس يعني غتزاد هنايا 250,000 وهنايا غتزاد عندنا 250,000. يا بخي اش عطينا هنايا؟ لو ستوك اوتيل. لو ستوك اوتيل اش قلنا عليه؟ دائما ستوك اوتيل غتنقص من ستوك وغتزاد في لاكتيف ايموبيليزي. علاش؟ ماشي انا اللي قلتها ولكن اللي قالها هو الطابلو هنايا. يعني قال كتنقص من ستوك وتزاد في لاكتيف ايموبيليزي. يعني غتنقص من ستوك ما عندناش ستوك ولكن غتزاد في لاكتيف ايموبيليزي. شحال لا فالور ديالهم اللي غتزاد عندنا؟ اللي هي 70,000. غتزاد عندنا هنايا 70,000. يا بخي من ورا ستوك اوتيل اش عندنا؟ لي كريونس. عطينا القيمه ديالهم 64,000. يعني بو اتر انكاسي افون 2 ans. يعني اش كيقصدوا بها هنايا؟ انهم غادي يخلصونا منا واحد عامين. شحال لا فالور ديالهم؟ 64,000. عندنا هنايا الكريونس غيكونوا بليس ديالنا، يعني تنقص من هنا وتزاد عندنا هنايا. شحال غتزاد القيمه؟ 6400 هنايا 6400 هنايا. شحال القيمه ديالهم؟ 64,000 عفوا. هنا 64,000 هنا 64,000. من وراء عطينا لي تي في بي قالك اوغمونطي. يعني القيمه ديال تي في بي تزادت عندنا. ملي كيتزادوا عندنا هنايا لي تي في بي قالك اوغمونطي تزادت القيمه. فين غتزاد؟ غتزاد عندنا هنايا. علاش؟ لحقاش لي كريونس لي تي في بي عندنا لافال لي تي في بي اوغمونطي. شحال لا فالور ديالهم؟ 7000 هنايا وغتزاد صفر راس المال ديالنا القيمه ديالهم 7000. اي ابخي اش عطينا لي ديفيدون. لي ديفيدون اش كنعرفوا عليهم؟ لي ديفيدون ديستريبيسيون هما لي ديفيدون. قال لك 190,000. هاد 190,000 كنعرفوا انه لي ديفيدون دائما كياخذوا الارباح ديالهم من الكابيتال وكيتزادوا في لي ديت كور تيرم. يعني غتنقص من الكابيتال وغتزاد عندنا في لي ديت كور تيرم. حنا مكنبقاوش عندنا لي ديت كور تيرم ولكن
شحال لا فالور ديالها اللي عطينا لينا اللي هي 190,000، يعني غتنقص عندنا 190,000 اللي هي. دابا اش بقى خاصنا نحسبوا التوتال ديال هادشي كامل اللي عطينا هنايا. يعني الا حسبنا التوتال ديال هادشي كامل يخرج لينا هي 1,276,600. اما من وراها عطينا لي كريونس ناقص 64,000 عطينا هنايا التوتال ديالها الا حسبناه هي 40,000 400 وجوج. الا حسبناها التوتال ديال الكريونس يعطينا 402,400 وهذه عطينا محسوبه. دابا كيفاش غنحسبوا هذه؟ ملي كنبغيو نرجعوا بلانفيرس يعني كنقلبوا الاشارات اللي عندنا. يعني غادي ناخذوا 100,380,000 زائد 190,000 ناقص 7,000 ناقص 250,000 زائد 42,000 غتعطينا لي كابي. عطينا القيمه ديالهم هي 1,355,000 اللي عطينا هنايا. هاي 1,355,000. دابا اش بقى خاصنا؟ سالينا مع هادو. دابا غادي نبداو نحسبوا لي فون درولمون ليكيديتي او لا فون درولمون فينونسيير. باش نحسبوا اش قالوا لينا هنا؟ عندنا واحد الفورميل انه فون درولمون ليكيديتي او لا فون درولمون فينونسيير est égal financement permanent moins l'actif immobilisé. يعني نحطوا هنايا الفورميل ديالنا فون درولمون ليكيديتي او لا فون درولمون فينونسيير est égal هو financement permanent moins l'actif immobilisé. حنا كنعرفوا انه financement permanent est égal les capitaux plus dette longue moyen terme. هادشي كامل ناقص لاكتيف immobilisé. نطبقوا دابا الفورميل ديالنا. عندنا لي كابيتو حنا ديجا عاطينو لينا هو 1,380,000 زائد لي ديت لونغ موين تيرم عاطينهم لينا في ليكزارسيس. يعني هما جاو كيتبوا لي ديت لونغ تيرم يعني هما 506,000 هادشي كامل ناقص لاكتيف ايموبيليزي اللي حنا ديجا حاسبينه اللي هي اللي عاطينا لينا هنايا. حنا عاطينا لينا حنا ديجا حاسبينها اللي هي 1,276,600 ايتيغال يعني تخرج لينا الريزلتا 109,400 حنا حسبناه. دابا كيبقى لينا هنا الكومونتير. اش كيقول لك؟ كيقول الا خرجت بوزيتيف اي بون سيتياسيون ديزيكيليبر فينونسيير. هادي هي الكومونتير ديالها بون سيتياسيون ديزيكيليبر فينونسيير. الو من بعد ديال هاد السؤال اش عطينا؟ السؤال الثاني قال كالكولي لي راسيون اوتونومي فينونسيير. الو نشوفوا هاد لي راسيون اوتونومي فينونسيير هما لي كابيتو على لي ديت. يعني نجيو نحطو هنا لي راسيون اوتونومي فينونسيير هما لي كابيتو على لي ديت. على لي كابيتو على لي ديت اتيغال الكابيتو حنا ديجا حاسبينو اللي هما عاطينهم لينا 1,380,000 على لي ديت يعني ديت لونغ موين تير بلس لي ديت كور تير. يعني نشوفوا لي ديت اللي عاطينا هنايا ديت لونغ موين تير ولي ديت كور تير. يعني ديت لونغ تير اللي هي 506,000 زائد لي ديت كور تير اللي هي 414,000 هيا 414,000 اتيغال 1,5. يعني هنا بقى لنا الكومونتير ديالها لونتربريز. نشوفوا هنا الكومونتير اش قالك؟ لونتربريز سوبيريور ا لونتربريز اي فينونسمون انديبوندون ولا انفيريور ا فينونسمون ديبوندون. هنا خرجت عندنا 1,5 يعني هنايا لونتربريز اي فينونسييرمون انديبوندون يعني مستقله ذاتيا. يا بخي من ورا هاد السؤال اش قال لك هنايا؟ نحسبوا لي راسيون سولفابيليتي جينيرال. عندنا هنايا باش نحسبوا لي راسيون سولفابيليتي اش عطينا؟ اش كيساوي لينا؟ نشوفوا من اش عطينا. يعني لي راسيون هما لاكتيف توتال على لي ديت. دابا هنا اللي نردو البال مزيان هو لاكتيف توتال
على لي ديت. نشوفو هاد لي ديت لي ديت على لي ديت. الو نشوفو هاد لاكتيف توتال فين هو. لاكتيف توتال هو لاكتيف، نكتبو هنايا هو لاكتيف immobilisé بلس ستوك بلس les créances, les TVP sur les TVP plus trésorerie active على les dettes court terme plus dettes long moyen terme. Alors l'actif immobilisé حنا ديجا حاسبينه هو 1,276,600 زائد ستوك عاطينو لينا هنايا نشوفوه هو لا فالور ديكسبلوطاسيون لي ستوك 437,000 هاهي 437,000 زائد لي كريونس ولا لي تي في بي هي 402,400 زائد تريزوري اكتيف اللي غادي يعطيو منين زائد تريزوري اكتيف. تريزوري اكتيف اللي هي 184,000 على 184,000 نقسموهم على لي ديت كور تيرم 506,000 زائد 414,000 هيا مقسومة على 506,000 زائد 414,000. هادشي كامل اللي حسبنا في الكالكول غيخرج لينا انتيغال 2.5. نشوفو دابا الكومونتير اش غادي يقولوا لينا. ذلك الا كانت محصورة ما بين 1 يعني لونتربريز اي بان سولفابل، الا كانت صغر ما بين كبر من 3 لونتربريز اي سولفابل. حنا فين جاتنا هنايا لونتربريز اي بان سولفابل. داكور هنايا اش بقى لينا تلنا كملنا ليكزارسيس نيميرو 4 ديالنا. ميرسي.